كمان ورجيكم مو غير كل لون السيارات، خلاهم purple. ليش؟ ما بعرف. حلو. سويهم سويهم yellow. تاكسي. بدك احسن لون، احسن لون ايه. كثير فخم، كثير super super، Nardo Grey. صح والله صح، بس يعني انا بحس كل حدا عنده احلى. ايه صح صح صح. شوف شوف. شيء غريب. Special edition. Yes، شوفوا حتى هاي purple purple، وهذاك انا السيارة بيسكت. ف هلا بدنا نعمل happy birthday لام امه لمو Vlogs، بعدين بدنا ننطلق على المكان اللي بدنا نحتفل فيه. ويا رب يسكت انس، يا رب يا رب يا رب. Okay guys، اصور لكم ال outfit مرة ثانية. فلبست اسود مع heels احمر وشنطة حمراء، لانه بحس اجواء السنة الجديدة احمر واسود، بس ما بعرف ليه. فشو رايكم؟ سويت شعري هيك ورفعته ونزلت، قصيت غيرتي by the way، قلت لكم قصيت غيرتي لهون، كانت لهون يعني هيك تقريبا، قصيتها لهون مشان هاي التسريحة ال cute. فشو رايكم كمان مشان السفر؟ ف شو رايكم؟ شوفوا اللون ما احلى. ف yes، نحن ready حتى ننطلق. شو رايكم بال dress؟ في له فتحة. Hello hi. اجت لانا اخت مو، وهون مو كل العيلة. فيلا ننطلق guys، رح نفقع هاي عيد ميلاد ستو. صور مصطفى ورجيها. 1 2 3. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. يلا دانا. جميل. كابولين. يلا. She almost had a heart attack. بعد شو؟ Why you bomb? Why you bomb? Thank you. انا فقعته guys. Okay، انا فقعتها. فقع طبعا، ما انا فقعتها. انا كم صار عمرها؟ صار عمرها 100. ما شاء الله ما شاء الله 100. يعني اليوم بعد الساعة 12 بكفي. خلص انا استحي وجهك، شو بكفي؟ بكفي شو 100 سنة؟ شو الواحد لما يكون عيد ميلاده بيقولوا له عقبال ال 120، باقي 20. طيب بقى 20. ما شاء الله، تخلينا نعيش 100 سنة. Yay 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 yay. لازم تنقرض انت من بكير. Hi، شوفوا مين معي. مامي مو. So جينا على هذا المكان الجميل. هاي لين. كلمة إلي لراس السنة. كلمة إلك لراس السنة. إلي إلي أنا. كلمة إلك لراس السنة. كلمة إلك لراس شيء. Okay، لا لازم نعطي بعض هيك، لازم نقعد نستقر، مو انا وماشي. Okay شوف، بقول للين يا رب السنة الجديدة تصيري تحبيني أكثر. الله. وتصيري تعطيني من أغراضك أكثر. مرة ثانية. وإن شاء الله نشوف هيك كل حياتك فرح وسعادة، وإن شاء الله بهاي السنة الجاي اللي حققتهم أنا تحققيهم. تجيبي سيارة، تاخذي license، تكون معك الإقامة الذهبية، تنجحي بالمدرسة. إن شاء الله إن شاء الله. بإذن الله. بحس لي she can do it. وبس إنسانة بكوكب الأرض. الله يسعدك. ويا رب كل سنة وأنا أختك، والله يطول بعمري يا رب وعمرك. وإن شاء الله هاي السنة تطبقي ال 18. أي هاي السنة اللي رح تصير 18 هاي السنة. خلص. و yes يا رب، وبس. بس بدك لسه كمان؟ لا خلص اقتنعت اقتنعت. ان شاء الله هالسنة نبطل نلبس مثل بعض. لا لا مستحيل مستحيل. يعني كمان سنتين، يعني انا لما اطبق 21 مثلا او 20 بحس enough، صح؟ انا هاي السنة 19 رح اصير. جينا قعدنا بهذا المطعم الجميل على view رح يصير فيه الالعاب النارية، رح يكونوا وراي، يعني انا هون يكونوا وراي. صورت لكم كم صوره، ما بعرف اذا رح انزلهم على الانستغرام ولا لا. وين لين؟ هاي لين، شو ما احلاها. وبس هلا عم نستنى مصطفى وانس لانه راحوا يصفوا السيارة. اني updates انتوا اول ناس رح تعرفوا. اكتبوا لي شو الاشياء اللي نفسكم تحققوها هاي السنة، او هاي السنة يعني هاي السنة الجاية يعني.